احنا رانا في عين دفله. لا، ما عيطوناش، احنا اللي تبعناه، تبعنا السيد اللي كان مشكوك في امره. ايه، تبعناه حتى حبس السوق هذا تاع عين دفله وهبطنا عليه. ايه، واحنا اللي لقيناه، عيطنا les gendarmes وجاو دعمونا وحكمنا زين عقابنا، حكمنا واحد وهربوا زوج من المسيرة، من المسيرة يعني. باينة، اخرى خرجهم واخرى كاينه الكاميرا، خرجهم كلنا برا. وين كاينه الكاميرا؟ عندنا احنا في الدار. ايه صح، ما كانش ملثم. لا، ماذا ما.